السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي إخواني، مرحبا بكم في قناة رشا بالله. إلى كل من لا يعرف قناة رشا بالله، هي قناة الأسرة بامتياز، تقدم وصفات طبيعية بالأعشاب ونصائح مهمة للآباء والأطفال. فاشتركوا في القناة واضغطوا على الجرس ليصلكم كل جديد. أما الآن سأقدم لكم كيفية تحضير محلول طبيعي للكحة أو السعال من مكونين اثنين فقط، وهما الجزر والسكر البني. نعلم أن الجزر له فوائد كثيرة، مثل الفيتامين A، مهم بالنسبة للجلد خاصة في فصل الشتاء والبرد، يقاوم العياء، يقاوم فقر الدم وتأخر النمو عند الأطفال، يجدد خلايا الدم، وكذلك يساعد على إدخال أشعة الشمس التي تثبت فيتامين د على العظام. يمكن أن تعطي لأطفالك من هذا المحلول 2 معالق كبيرة في اليوم، ويمكن الاحتفاظ به لمدة أسبوع في الثلاجة. كذلك ممكن أن يأخذه الأطفال طيلة فصل الشتاء حتى وهم أصحاء، لأن له منافع كثيرة لا تحصى. والآن سأقدم لكم الوصفة وأريكم طريقة التحضير. نقوم بوضع الجزر على هذا الشكل في إناء أو دوائر الجزر على هذا الشكل، ثم نصب عليه السكر البني حتى نغطيه، ثم نضع مرة أخرى دوائر الجزر فوق السكر، بهذا الشكل، ونستمر على هذا الحال حتى ننتهي. نضع مرة أخرى السكر، فإن السكر سوف يمتص كل ما هو يوجد في الجزر، وبالتالي سوف نحصل على محلول طبي طبيعي من غير إضافات ولا مكونات كيماوية. وهكذا نغطيه كاملا، وهكذا، ثم نغطيه بالبلاستيك الغذائي ونضعه في الثلاجة لمدة 4 ساعات أو ليلة كاملة، ثم
نحصل على محلول لقد حضرته من قبل. نحصل على هذا المحلول على هذا الشكل. انظروا كيف أصبح الجزر، كيف أصبح الجزر. فنحصل على هذا المحلول طبي ويصلح للكحة أي السعال بالنسبة للأطفال، خاصة في هذا الفصل، فصل الشتاء والبرد. ممكن أن تحتفظي به في الثلاجة لمدة أسبوع. طبعا أن تفرغيه في إناء أو في قارورة تكون غامقة حتى لا تدخل أشعة الشمس، ثم تحتفظين به في الثلاجة. انظروا كيف أصبح الجزر. فإن كل ذلك السكر تم ذوبانه في اتصاله بالجزر وأصبح على هذا الشكل. فإلى هنا سيداتي، أتمنى لكم كل الصحة والعافية، وإلى الوصفات التالية المستقبلية إن شاء الله، وإلى اللقاء. لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على الجرس حتى يصلكم الجديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.